السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على يوسف عطال وازمة عطال المتواصلة في نيس، وين تطرقت صحيفة ليكيب الفرنسية لوضعية الدولي الجزائري في صفوف نيس يوسف عطال، مؤكدة أنه فقد مكانته في التشكيلة بصفة نهائية وبسبب إصابات المتتالية. وازدادت الأمور سوء في الأيام القليلة الماضية بسبب مضاعفة من مضاعفة لم تكن في الحسبان اسمها جوردان، وهو الظهير الأيمن السويسري الذي خطف المكانة عطال بصفة نهائية مع نيلس. يكملوا معاهم، هيا روح بالك تشيلسي غادي تعيط لك، كان هذوك اللي داو باربان بيروح تشيلسي بيروح، يا ودي روح غير فماك غير فماك، ما نطلبوش المحال. وين راهم هذوك اللي كانوا مطلعين لك علامك؟ بيتروح الريال مدريد، بيروح تشيلسي، بيروح ليفربول، بيروح من يا ودي بركاوه بركاوه، اسكتوه. ها غير كنتو تحضروا صايك اشهارات صايك، هاي كنتو تهضروا بركة، ها ما جات زعاق، ما جاتش غير هضره تاعك وجات هضره. يصرا كيما الاخرى كسموها نهار اللي في كورونا، mais ما تهضروا وليتو تكذبوا الشعب. رسميا ارسنال، رسميا ليفربول، رسميا ريال مدريد، رسميا من حطيتوهم في منصة التواصل، حطيتوهم في اكبر اندية اللي مكاش كاع، وهي في الواقع بالرحمة نتنقل في الواقع هكا حاجة بالرحمة تنقل. ها ما ملياش ما كان والو، بالرحمة برك هذا مكان ماشي. تقروا من هي تقروا، يا ودي سكتوا قلت لكم. خاطر على les équipes جاي يدير لك 5 6 تاع اللعابه، هو يهدر مع الانصار تاعو وانتم تجوا تكذبوا على الجزائريين. هو يهدر مع ذيك النادي، يهدر مع القور مع بني عمه، يقول لهم انا عندي 4 هما لعابه défenseur ات طاك طاك طاك، ويخلي وانتم تجوا تكذبوا. رسميا وين راه تاع تشيلسي؟ ماشي كانوا يقولوا تشيلسي، واحد دوبارمان ولا يقول على عطال تشيلسي، وين راه تشيلسي؟ هيا وين راه؟ وين راهم تشيلسي؟ وين راهم هادو اللعابه؟ وين راهم؟ والله ما كان بلايصهم كاع في l'équipe nationale، ما كانش بلاصتو هذاك، لا هو لا بوداوي، والله ما يسعوها كاع بلايصهم كاع. يقول الناس كانت الاعلام ضغط اعلامي برك، والله ما كان بلاصتو كاع، والله ما كان بلاصتو، لا هو لا بوداوي. انا بقى مخلوب يقول لك بوداوي والله لا لعب، واش دار في l'équipe nationale؟ دوخه فاني كيلعب في l'équipe nationale، ما كاش بلايصهم، ما كاش هذوك يروحوا ما كاش كاع. خلي كيما كاع خدام على روحو، راه يلبس شهرية تاع remplaçant، ولا خليه jeune صغير خما يروح يولي يبيع الكيف ولا الكوكايين ولا فماك، غير يلعب يتريني ويخلص الدراهم تاع les remplaçants خله. هذه ما عندوش مكانه، هما ما عندهمش، ما عندهم مكانه، وعمر اللي كانت عندهم مكانه. طيب اصابات، هذاك هو ال niveau تاعهم، هذاك هو ال niveau تاعهم، ال niveau تاعهم نيس لانسي اللي هو يفهمك. هذاك بالعمري راح ليون ما قعد مزيان صاب بونك، كون ما صابش كاع بونك كي صرا له. لازم نهضرو كيما هكا، لازم نهضر كيما هكا، ماشي نجي انا. واحد طايح في واد نقول له والله راك في البحر، يا ودي راك في الواد، ما راكش في البحر. العومه تاع الواد واد، والعومه تاع البحر البحر. هاو تكذبوا على رواحكم ولا؟ وين راهم دوك اللي كانوا يطبلوا لك يا عطال؟ وين راهم؟ مشاو يقولوها، مشاو يقولوها. نهار اللي قصفك راخر كسموه، نهار اللي هدر عليك ماشي قصفك، ما قصفكش كيسموه، ما قصفك شي. نصحك نهار اللي نصحكم بالماضي، الناس اللي كانوا يدافعوا عليك على ما يخرجوش يهضروا، على ما يخرجوش يغنوا، يخرجوا غنية ويغنوا. ناس ما سمعوش، كانوا مقيلين، كانوا ينقوا على الكلاب. ايه هاو ماكم. على ذيك اليوم نتكلموا هاد الناس اللي كانوا يقول لك باللي لعاب هذا لعاب هذا، يا ودي الناس خطره بالشيخ يهدر قال لهم عطال المكانة تاعو في الريال مدريد، قال لهم بصح خاصينو 6 صوالح. يا ودي الريال مدريد كي تجيب joueur ما تجيبش خاصينو 6 صوالح، تجيب فيه كامل لعاب، لازم niveau لعاب كامل، خاصته نص حاجة، شوية تاع حاجة، خاصته نقطة صغيرة. 6 صوالح عندهم شي joueur، 6 صوالح joueur اللي خاصينو 6 صوالح ماشي لعاب. هذه حقيقة. هذه احنا نهضروا لكم بولا. انا خلونا من هذوك الناس هذوك اللي يتبعوا التيار تاع النار، وين ما كاين النار يروح يتسخن. انا نشوف باللي عطال المكانة تاعو ينجم يحط فيها الملح. راحت بوداوي، راح بن عمري غيعاود يولي. انا نقول لكم بن عمري غيعاود يولي يا ودي، اعطيكم والله غيعاود يولي. داروا هي يلعب بلاي ستيشن هذيك يعاود يولي، او يبغوا يضحكوا يجيبوه هو، والله ما يبغوا يضحكوا يجيبوه لي. نهضروا الصح، هاكو يقعد في الحراش ولا يلعب في كارطيه ولا ما يديرولوش هذيك العبسه هذيك تاع بلاي ستيشن، خاطر راك فوق الكرسي يغني. ايوا تصيب هذوك تاع يوتيوب هاد les deux barbares، تصيب يدير لك كيما هكا. بن عمري خلطها، انا من ندخل خلطها نسب اللي خلطها زعما تاع نلعب ولا خلطها ضحك الغاشي. هاو اليوم راه يلعب ولا راه يضحك الغاشي، انا ما فهمتش، انا والله ما فهمنا. عطال دبر على روحك خويا، دبر. عطال دبر على روحك، غنجيب بريبير دبر على روحك من دروك. انت عندك les contacts وقيلا، لا شوف مع دوك les deux barman عندهم les managers عندهم قادرين وقيلوا واش عندهم les managers يدبروا لك روح ويهضروا مع les managers في اليوتيوب، يعرفوا les managers يهضروا معاهم، هذوك يدبروا لك. عندك انت عندك تشيلسي، عندك ريال مدريد، عندك برشلونة، عندك فانيك الواعره كاع، عندك كاع الواعره، عندك جوفنتيس. انت مبليسي وخرجوا عند barman قال لهم جوفنتيس راهي جوفنتيس حي ميت وما يدوكش، مهبول تايا ولا مالك حامية باردة وما يدوكش، تاك مهبول ولا؟ انا ماذا بيا l'équipe nationale ما كنتش خدت على l'équipe nationale، كنت عبء على قلبي، ما كنتش الجهة اليمنى خايف منها كاع العام، خايف منها الجهة اليمنى كاع العام خايف منها. يدلو كيما هكا يقول لك لا بصح يطاكي، يدير لك كيما هكا لا بصح يلعب مليح في l'attaque، تقول له la défense يقول لك ناقص. يا خلونا حنا خاصنا واحد كيما حلايميه، كيما زفان، كيما ذاك سميت هذاك تاع الالمان، mais تقول له تلقاك يلعب مليح في l'attaque، تقول له عطال شوية ناقص، لا يقول لك شوبير يلعب مليح في l'attaque و la défense تلقاك والله لا. ايوا هذيك ما يمشي ينبغيها تاع بالله. خلي الرجالة، خلي الكبار، جا وقت الكبار. جا وقت الكبار. Ça y est.